هاد الايام هادي اللي كنتي كدور في مواقع التواصل الاجتماعي، ضروري ما يكون طلع لك هاد ال post هذا اللي هو ديال هاد خونا هذا اللي سميتو سالم القحطاني ولا بحال هكا سميتو، واللي كيقول في هاد ال post هذا باللي راهم استمتعوا بالبنات ديال المغرب اكثر ما استمتعوا يعني بكره. so what the f، كيفاش هاد ال plan هذا؟ وزايد في الاخر كاتب واحد الحاجة واللي هي اللي دارت هاد الروينه هادي كامله. so السلام عليكم الناس اللي كيعرفوني، اسمحوا لي بزاف غبرت عليكم في هاد la chaîne هادي، ولكن من هنا لفوق ما كاين غير الفيديوهات. كل شوف ندير واحد ال programme اللي هو فيديو نهار اه نهار لا. okay، اسمحوا لي على هاد الشيء هذا اللي ضارب مسترجم مورايا. so قلت لكم في الاخر كان كاتب باللي الثمن ديال هاد البنات المغربيات اقل من الثمن ديال تذاكر المباريات. so what the f، انا عارفكم باللي كاملين فاهمين ال concept ديال هذا ال commentaire هذا ولا ديال هذا التعليق هذا اللي حطوه السعودي، ولكن بغيت نشرح لكم واحد الحاجة لانه بزاف ديال الناس شفتهم انايا في مواقع التواصل الاجتماعي كيقولوا باللي هاد البنات هادو شوهوا بالمغرب او لا شوهوا بينا حنايا كمغاربه. ولكن بغيت نقول لك عزيزي المشاهد باللي الا كانوا هما داروا شي حاجة راه ما عندها حتى اي، هما كيشوهوا المغرب ولكن ما عندها حتى شي علاقة بك نتايا. هما يدبروا راسهم، نتايا شنو هو الدخل ديالك؟ زيادة عن ذلك غنزيد نوثق لك هادشي هذا بواحد الايه القرانية واللي مكتوب فيها، فراه الله سبحانه وتعالى كيقول: ولا تزر وازرة وزر أخرى.